موجز الأخبار من النشرة. بعد صدور مرسوم لفتح دورة استثنائية لمجلس النواب بين 27 من الشهر الحالي، بشر الرئيس ميشيل عون، رئيس الحكومة سعد الحريري، ورئيس مجلس النواب نبيه بري من إفطار بعبدة باتفاق على عناوين عريضة لقانون انتخاب بيعتمد النظام النسبي وبيقسم لبنان ل 15 دائرة انتخابية. وأكد الرئيس عون أنه إنجاز قانون الانتخابات رح يكون بداية استعادة الثقة، لأنه رح يبرهن عن إرادة تحسين التمثيل الشعبي. من جهته أكد الحريري أنه اتفقنا على النسبية ب 15 دائرة، أما الاتفاق على التفاصيل فرح ينجز قبل انتهاء ولاية المجلس النيابي. وأما بري فقال أنه الأمور كانت إيجابية وحصل تفاهم حول القانون على أساس 15 دائرة مع النسبية، وكان اتفاق على الخطوط العريضة، واقترح تشكيل لجنة لدرس التفاصيل التقنية. بهذا السياق اعتبرت مصادر قيادية بالتيار الوطني الحر عبر النشرة أنه قرار رئيس الجمهورية توقيع مرسوم فتح دورة استثنائية لمجلس النواب باليوم الأول بعد انتهاء الدورة العادية رد واضح وصريح على كل الأصوات اللي ارتفعت بالأيام الماضية من دون سبب. بوقت لفت وزير الخارجية جبران باسيل بعد لقائه البطريرك الماروني مع بشارة بطرس الراعي إلى أنه مهمة التوصل لقانون انتخاب على طريق الإنجاز وهي بحاجة لمتابعة، ورح نبقى نقاتل للحصول على الأفضل بالتمثيل. وأوضح أنه كل القوانين اللي عملنا عليها اعتمدت معايير وحدة وما في قوانين إلغائية. فيما أشار عضو كتلة التنمية والتحرير النائب ميشيل موسى بحديث مع النشرة إلى أنه في اتفاق شبه نهائي على قانون الانتخاب، وما في شك أنه الأجواء بحفل الإفطار بقصر بعبدة امبارح كانت إيجابية بين كل الأقطاب. في اتفاق على بعض النقاط، في بعض النقاط اللي بدها مزيد من الدرس، بس انه الاجواء كانت ما في شك انه ايجابيه اللي عبروا عنها كل الاقطاب اللي كانوا موجودين بالقصر الجمهوري. اثنين، فتح دوره استثنائيه بادره خير يعني وبادره طبيعيه بانه يعني مفترض يعني اقرار هذا القانون. يعني هودي كلهم ايجابيات ما في شك. هلا بيبقى في بعض التفاصيل هيدي اللي هي قيد الدرس، فان شاء الله انه هالامور تاتي الى خواتيمها ويصبح عنا قانون الانتخابات. أفاد مراسل النشرة بزحلة عن سقوط طائرة استطلاع صغيرة من دون طيار للجيش اللبناني بسهل الفرزل، وضربت قوة من الجيش ضوء أمن كبير بمكان سقوط الطائرة لمعرفة أسباب سقوطها. أفادت معلومات صحفية أنه مدفعية الجيش اللبناني استهدفت بقصف متقطع مواقع الإرهابيين بجرود عرسال. أعلنت المديرية العامة لقوى الأمن الداخلي ببيان أنه بتاريخ 31/5/2017 ونتيجة للاستقصاءات والتحريات المكثفة توافرت معلومات بمكتب مكافحة المخدرات المركزي بوحدة الشرطة القضائية عن قيام أحد كبار تجار المخدرات بمحاولة تهريب آلية ثقيلة داخلها مواد مخدرة لخارج الحدود اللبنانية عبر منطقة وادي خالد. ذكرت صحيفة الديار أنه الاتصالات الدينية والسياسية بعدها ناشطة بقوة لانتخاب بطريرك جديد لطائفة الروم الكاثوليك، وأشارت إلى أنه تدخلات سياسية قائمة على قدم وساق منها لبنانية وعلى خط رسمي رفيع لإيصال مطران زحلة عصام درويش. دوليا أعلنت وزارة الدفاع الروسية ببيان أن الوضع بمناطق تخفيف التوتر بسوريا مستقر، ورصد الجانب الروسي للجنة الروسية التركية المشتركة 11 انتهاك لوقف إطلاق النار خلال ال 24 ساعة الماضية، 4 منها بدمشق وواحد بالقنيطرة و5 بحماه وواحد بدرعا، بحين سجل الجانب التركي 10 خروقات بالمحافظات التالية: 2 بدمشق و4 بدرعا وواحد بحماه و3 بحلب. وأوضحت أنه هيدي الخروقات بتشكل رمايات بطريقة عشوائية من الأسلحة التقليدية بمناطق تحت سيطرة تنظيمات جبهة النصرة وداعش الإرهابية. أشار منسق الهيئة العليا للمفاوضات بالمعارضة السورية رياض حجاب إلى أن المعارضة بأسوأ أحوالها فهي مشتتة وغير مؤهلة لتقود المرحلة. كشفت صحيفة الرياض السعودية أنه أسرة آل ثاني وأبناء عمومة أمير قطر تميم بن حمد آل ثاني أشارت ببيان اعتذار بعثته للملك السعودي سلمان بن عبد العزيز آل سعود ولشعب السعودية إلى رفض العائلة لسياسات تميم حاكم قطر بطل قابل للكتمان أو التخطي، ولفتت إلى أنهم أعلنوا التبرؤ من هذه السياسات. كما توقعت صحيفة الرياض وقوع انقلاب سادس بقطر بعد سلسلة انقلابات الخمسة اللي صارت بالدوحة بداية عام 1971 وحتى عام 2013 عبر سيناريوهين. ختام الموجز كان معكم محمد زهوة، وعلى الإخراج الإذاعي حسين هزيمة.